ابكي لي اخويا على المرميطه. بسم الله. داكشي ديال سميتو، داكشي ديال الخليج. الشاف موحى. الصدا الصدا. قطع. رياض كي لي اخويا بقرون. السلام عليكم. تحية صافي كوبي. اخوان كما شفتوا معنا حاليا، والله الحمد لله على كل حال وصلنا للبلاصه ديالنا اللي هو الجبل ديال بني حماد تافوغالت، والطريق راه مصاوبوها بالنسبة للتحتانيه ديال الحاسي وبالنسبة للفوقانيه ديال الجامع فين كيديروا الوعدات. المهم الطريق بعدا راها مصاوبه، منا راه كاين داك الحرشيه ديال الجهة تاع الحاسي اللي تفوت الطريق ديالك، والجهة ديال الجامع ديال الصداقات ديال الوحدة ديال بني حماد حتى هي la piste راها مصاوبه، راها متوفنه مريقله مواطيه، تمشى بلا حفا ما عليك والو. والحمد لله رحنا في الجبل ديالنا من جات هاد تساقطات الامطار الحمد لله جينا نديروا واحد يدينا اذا كان فيها البركة، نغرسوا شوية فول شوية جلبان شوية مرمز ان شاء الله، ونشوفوا القضية كي راهي دايرة. وبقاو معنا فيديو الاخوان، والسلام عليكم ورحمة الله. انظر انظر الفيضان يا سيدي. يا ابويا على المرويطه يا ابويا، الكحل والحمر ما تفهمش كاع واش فيها كاع. والله ما تفهم كاع واش فيها يا. انا واحد السقوره يا راني نقولها لك. بسم الله. كانت انا كادنا مشات يهرسوها يا بسم الله. الله يا السلام. السلام عليكم. انا هو المقاول كاين الحمد لله. هذا هو البلاصة البويته تاع الوالد. شوف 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 بسم الله توكلنا على الله. تبارك الله. شفت المكان كي داير حاليا. الاخوان بقاو معنا فيديو. السلام عليكم. صافي قطع. مطيشه الحرور والبيض فوق الكانون. كانون راح نديروها مارش. هذا غير الشعر النار تاع الارض. يوسف جبنا الزيت اخويا راه تما والملح. وفي الطبسي direct ما كان لا مقلا لا والو. صافي بلوك اخا مي سير. انت ها شوف على هذيك الزيت. عطريه الملح هو عطريه بلاش. بلاش؟ عطريه بلاش الملح. صافي. راه غير الملح. ابكي لي على الديكور اخويا. الطريه بلاش. Édition الحرور الحر. الحرور غادي تاكلو شوية مقرش مقروش، يعني قرمش داك الشيء ناضي. يا ما بسم الله. ما بسمهم هو. راحات بسينة ديال البيض. صافي السميمة البيض اللي متربيه بلا بلا خلو معنا بلا. السلام عليكم. بركان ديما حاضرة، بركان الكليمونتي ديال بركان. هاد الارض ان شاء الله غادي نحدوها، انما هنا ما كتقدرش شي التركتور ولا المحلات، المحلات يدوي كيجيو ولكن نعطيوها بالصفط ان شاء الله باش وداك الشناط. هكا غادي تكون ان شاء الله كاملة بحال هكذا، بحال حنا قلبناها بالاخر. المهم هادشي هكا، هاد المساحة كاملة تقريبا. شوف هاد الخير تبارك الله، شوف خصو غير بلا ما يجي كل مرة يراقب ويشوف داكشي باش الارض ديال الجدود ما يموتلهاش الحوت. كذا من شاد راسها. داك هاد الزر هذا تبارك الله نحوضوا له شوية ونقشوا له داكشي يجي ناضي ان شاء الله يا ربي. شوف شوف الخير، شوف شوف تبارك الله، شوف اوه تاعهم مزرزره، ارض رطبانه تبارك الله. بسم الله توكلنا على الله. الدراري تبارك الله شايع شايع، الهند القديم فلفلات تبارك الله، القضية راها زاهيه. حنا نغرسو الفول هنايا، هما الخطوط تبارك الله. السي راه يغسلنا الفول ما شاء الله ما شاء الله. كيك دعوة في باون سيدي في خدمتكم. انتم تشوفوا الاخوان يباون يباون. سير هنا ان شاء الله غادي نغرسو الفول. هاد البلاصة هادي ان شاء الله ندورها مواطيه ونشوفوه. الشباهيه تبارك الله راه منورة خالقه السعادة. انا نديرو يباون. الصابه بعدا نعرفو لها ياك، نديرو الخطوط تاع الفول ياك هما هادو. السلام عليكم، هاوك السي يوسفي، ها عين صبنا البراد. اخوان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حاليا احنا متواجدين في بني حماد. انتم تشوفوا تبارك الله القضية كي دايرة. هذاك واحد الصديق راه جاي على رجليه من ليها، هذا الصديق الزوج ها هو، والقضية راها زاهيه تبارك الله هنايا. وبقاو معنا فيديو الخوت باش ان شاء الله نديرو ان شاء الله الا كتاب غادي نديرو واحد الفيديو ديال الحرث ان شاء الله. بغينا نحرثو داك الشيء عصري، نجيبو داك الشيء ديال الصابا والحرث ان شاء الله الا ربي سخر، ونشوفو كي داير الدعوة. تبارك الله شوف غادي ندوزو السيدي سفي. الله عليك. ها احنا جينا، ها اخوان كما شفتوا معنا حاليا حنا متواجدين في عنان في حماد. ها انتم تشوفوا ولا لا البلاصة خصها غير الجحش. قرب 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 اخوان كما شفتوا معنا هاد البلاصة هادي خصها غير الجحش، خصها غير الحمار هو اللي خصو هاد البلاصة يفوت. هاد واش الموبيله جايبها منا يعني اتكرفصنا يا دي الفرانات بالرجلين وباليدين وبالراس وهي غاد. ولكن الحمد لله كنا غبرنا على الفيديوهات، درك ان شاء الله ما كاين غير الفيديوهات ان شاء الله من الفوق. تبقاو معنا بشوية نديرو موسم ديال الحرث ان شاء الله بالصابا داك الشيء ناضي، غير شوية فوق شوية جلبات شوية المرمز في البلاد ديال الجدود ديال الوالدين الله يرحمهم. والسلام عليكم. كما المنطقة ديالنا معروفة بن حماد. والسلام عليكم. يا بسم الله. اش هاد الخير، اش هاد الخير ديال الجميلة، اش هاد الخير. الله الله ما شاء الله ما شاء الله، خيرات البلاد تبارك الله في جبل بني حماد تبارك الله تبارك الله. شوف شوف تقول نعيش غير هنا ما نهوش كاع البركان كاع. والروائح اش غادي نقول لكم الاخوان، راني مشهيها لكم هاد المرميطه هاد. اما ريحه الجدبانيه والعمي ديال البور. بسم الله الرحمن الرحيم. اخواني اخواتي كما شفتوا معنا حاليا ختمنا هذا الفيديو كامل اللي درناه فيه جميع المباريات كما نقولوا، دخلنا وخرجنا ورولنا. المهم كما شفتوا معنا غرسنا والحمد لله، نتمنوا داك الشيء يصدق ان شاء الله. وختمناها بهذا البراد هذا ان شاء الله. بسم الله. هذه هي la finale ديالنا ديال الجلسة، صرا العصر والدن تقريبا، جينا من بركان مع 9 دار العصر راها تقريبا قريب 4. ونتمنى ان شاء الله فرجه تكونوا تفرجتوا داك الشيء يكون على حقه وطريقه. ما تنساوناش بال commentaire. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.